خاوتنا، السلام عليكم، صباح الخير عليكم، يوم مبروك ان شاء الله لينا وليكم ورمضان كريم ان شاء الله. نوركم l'arrivage اللي كاين اليوم، بسم الله ما شاء الله. نبدا لكم بالدورات moyenne 130,000، 130 mille. دورات تاع قليان ولا four لا bon choix. هاي كاينه تاع قليان شابه خشينه 110,000. وكاين la cheddar calibre على حبه، الله يبارك، calibre هاك. هذه تاع قليان، هذه شابه، ماشي la خشينه، هذه la cheddar هاي بنينه، هذه 120,000. وكاينه l'anchois شوية رقيقه على الاخرى، ماشي حاجة، ماشي différence كبير، 100,000 مليح l'anchois جماعة، l'anchois ترقاد. الدورة d'élevage moyenne 150. ال chevrette اليوم طلعت شوية mauvais، السلعة ناقصه شويه، ما كاش. شنو حي الله، مازالت بالجيلاتين 250. الموف الله غالب طلعت mauvais، ما كاش. ال loup de mer 170,000 كالعادة. التيلابيا جماعة اللي وصلتنا التيلابيا كاينة، شوف الله يبارك، تيلابيا قد يدي، الله يبارك، شوف كثر كاع، شوف الله يبارك، تيلابيا 75,000. four هذه فانيك الله يبارك. الدورة تاع تونس حبة في الكيلو، كيلو 200، دورة خشين خشين وخلاص تاع تونس. هاي دخلت merlan calibre و merlan moyen 250، هذا على هذا بالخشين بال moyen. المفيد رقم الهاتف 0541962337. رانا متواجدين في دالاس كما طلعتها زين تاع الزيتون مول الباطيمات. حاوتنا هاي l'arrivage اللي كاينه اليوم، السلعة كاينه الله يبارك، ما قلت لكم شوية بصح وفرنا لكم السلعة. المفيد باللي كاين والنهار وبركاته. رقم الهاتف 0541962337. خوتنا مرحبا بكم في مسمكتكم والسلام عليكم وصحة فطوركم. رقم الهاتف 0541962337. مرحبا بكم خوتنا.